يعني انت يا اسطى ينفع كده في نص الشارع اللي انت عامله ده يا اسطى؟ مش معلش يا اسطى، دي حاجه الدوله اللي انت بتعملها دي غلط كده اللي انت عامله ده يا كابتن، والرصيف متدغدغ وكل اللي انت عامله ده صح، وقدام مستشفى زي المستشفى دي ينفع كده والشارع كله ميه؟ مكبر دماغك يعني؟ ماشي يا